fait un clic droit ici بحال ديما nouvelle composition et غادي نخليو les réglages اللي درنا la dernière fois. يعني هنايا on choisit 720-25 يعني HD 720 25 images par seconde. غادي نسميوها انا TP2 After Effects باش نعقل عليها. et image par seconde راه هي هذيك. la résolution كتبقى full. la duration كما قلنا la dernière fois غادي نخليو فيها 10 secondes comme ça نعرفوا اشنو كنديروا. et background noir. ok très bien. Donc une fois تكريات لينا la séquence ديالنا غادي نديرو ان تي بي تري سامبل نكملوا على دوك المربعات والدائرات اللي درنا ديرنا فوا. مي اللي خصكم ديروا في راسكم انه الا عرفنا نحركوا دائره او مربع سي لا ميم شوز بحال الا عرفنا نحركوا ان لوغو او نيمبورت كوا. يعني حنا كنخدموا على مربع ولا دائره ولكن راه يمكن لكم ديروا لا ميم شوز الا مشيتوا خديتوا اي حاجه جون ان لوغو ولا شنو سميتو ولا تصويره ولا حتى فيديو راه صافي لا ميم شوز. يعني الا حطيتها هنايا و je peux faire ce que je veux avec ça بحال شي مربع. يعني نفس لي زوبسيون عندنا هنا نفس كلشي. ça marche. donc du coup انا هاد المره غادي نخدم ماشي على هاد اللوغو هذا je vais le supprimer مي غادي نكمل في الدائره ديالنا وفي المربعات. donc je reste cliquer ici باش كناخذ une ellipse avec shift. يعني ديما لا السوري هي الاولى عاد shift وكنجبد نرسم une ellipse تكون دائريه يعني تكون صحيحه à peu près نشوف لا طاي à peu près هاد لا طاي هادي ça me plaît bien. donc à peu près هاد لا طاي كيما قلت لكم ديما لي زوبسيون اللي تحلوا دابا ça nous intéresse pas غادي نرجعوا لهم من بعد. donc on les ferme هاد المثلث الصغيور اللي هنا كوم سا ما يبانش هادشي. لا كولور الابيض ما بغيتهاش دونك جو شونج لا كولور من هنا سي جو فو. انا غادي ندير غير شي شويه غري باش ما يضرناش في عينينا لا كولور. تري بيان على حساب لي زيكرون كل واحد. اي جو كومونس اون فوا درت هادشي واخا تكون ديما نبقاو نرجعوا لوتي سيليكسيون واخا تكون هذه هاربه لكم شويه اليمين ولا اليسار راه يمكن لكم تالينيوها. الا جيتو للفنتر وقلبتوا على هاد لا فنتر ديال اليني ها هي اليني انا ديجا عندي هنايا اوفر. دونك اليني غادي ندير هاد الوسطانيه هادي اوريزونتال على اليمين اوريزونتال الوسط اوريزونتال على اليسار. انا ها انت هادي الوسط هادي على اليمين هادي على اليسار. انا ندير الوسط نفس الحاجه بالنسبه للوسط الفوق ولا لتحت. دونك ندير الوسط كوم سا غادي تسونطرا هاد لو سيركل ديالنا. ثاني حاجه نتاكد بان لو بوين دونكراج غادي يكون في السونتر. دونك ديما كيما قلت لكم كنكليكي على لو بوين دونكراج ديالي من هنا ان سول كليك كنبقى مورك على كونترول دوبل كليك على لوتي دو بوين دونكراج. فوالا النقيطه لاحظتوها بان ولات في السونتر دابا. ما ننساش نرجع لوتي دو سيليكسيون. نسيت ما اكتيفيتو هاد الحاجه غادي ناكتيفيها رابيدمون هادي تري بيان كوم سا يبقى يبان لكم لي راكورسي الا كليكيت على شي حاجه. اكسل تري بيان. دونك نو فيت با سا. اون فوا وصلنا لهنا عندنا هاد الدائره الوسط غادي نرجع لوتي سيليكسيون ديالي. اي دابا غادي نبدا لانيماسيون. الا عقلتو كنت كتبتهم لكم لا ديرنيير فوا اللي هي بوزيسيون ايشيل روتاسيون اوباسيتي. كل وحده ماشي كتبتهم لكم مي بلوتو قلتهم لكم كل وحده عندها لو راكورسي ديالها. غادي نبركو دابا حنا بوغ ايشيل اللي هي اس. فوالا عندي ايشيل وغادي نجي انيمي دابا من 0 سكوند. نوقف في 0 سكوند وناكتيفي ايشيل وندير فيها هنا 0% يعني ان سول كليك 0 اونطري. فوالا 0% ايشيل يعني ما كيبان والو في الفيديو لان لا طاي صغيره. ونمشي بحال دابا حتى ل 1 سكوند ونجي لهنا ما نكتبش 100% نجر عيني ميزاني انا اللي من نشوف القياس اللي يعجبني. بحال دابا انا جو سي با جو بحال هكا انا عجبتني 110% مزيانه. سا مارش يمكن لكم ديروا بحالي الا بغيتو. فوالا دونك لانيماسيون ديالي هي هادي اسباس اي كتخدم هكا. دونك سي كوا لو بوت من هاد لانيماسيون هادي؟ لو بوت هو اننا غادي نديروه دابا. لو بوت هو انني غادي نكليكي على هاد الشيب لاير هذا بلوتو لو كالك ديالي و راكورسي عقلوا عليه راه ديجا استعملناه في الحصه اللي فات كونترول دي. اون فوا كديروا كونترول دي كيتدوبليكا ولا عندنا شيب 1 شيب 2 شتو فورم 1 فورم 2. هاد فورم 2 باش يبانوا لي حتى هي هاد النقاط ديال اس ديالها نبرك حتى هي على اس. جو سيليكسيون كالك جو كليك سور اس باش يبانوا لي النقاط. دونك شنو هو الغرض ديالي؟ هو تبدا الاولى من صفر والثانيه موراها بشويه. سا مارش يعني غادي نشد من هاد السمطه الزرقاء وغادي نديكالي شي شويه هكا اليمين. جو سي تلاحظوا منين كنجر بحال شي درجات هما دي فريم هادوك تاك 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 تاك. نزيد بحال دابا انا ندير 6 ديال الدرجات. شفتوا 6 ديال الدرجات سي بيان بور موا جو كخوا. غادي نجي لهنا ما تيبان والو علاش هو كيبان لكم الكونتور ولكن ما كيبان والو حيت بجوجهم في نفس اللون. دونك غنسيليكسيوني هاد الكالك الفوقاني ونبدل ليه اللون من هنا. انا غادي نحاول ندير ان ديغرادي دو كولور سيتادير غادي نبدا بشي حاجه مفتوحه يعني مور الابيض غادي ندير اورانج هكا شويه فاتح
Ça marche? OK. نعاود ندوبليكي كليكي على شيب لاير كنترول دي اس باش يبانوا النقاط ونديكالي عاوتاني ب6 درجات 1 2 3 4 5 6 باش يكون داكشي اوموجين بحال الدروج اي عاوتاني هذا ندير له كولور غادي وكيتغلق ça marche donc à l'animation ديالنا كي دايره تاك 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 سي بيان غادي نكمل دايره بحال شي بيضه جو كونتينيو غنكليكي على هادي كنترول دي عاوتاني اس ونديكالي ب 6 درجات 2 3 4 5 6 تري بيان ونزل كولور بلو فونسي اون فا دير يمكن لكم ديروا لي كولور اللي بغيتو انا دابا كنعطيكم فكره تري بيان تاك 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 غنزيد وحده كنترول دي اس نديكالي ب 6 درجات فوالا او نزل شي لون اخر بلو فونسي درت 7 ديال الدرجات غادي نقص وحده فوالا اكسلون اي نزيد الاخرى كنترول دي U ابي اس بلوتو اي نديكالي 6 درجات اي نزل لا كولور فينال اللي بغيت انا نخرج فيها اللي هي ان orange on va dire foncé. Très bien. Donc d'abord l'animation de 0 secondes si je fais espace, elle va faire ça. Tac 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 et c'est bien. OK. غادي نجي لهاد اخر نقطه شفتوا هاد النقطه الاخرى الا بغيتو الكورسور ديالكم يتبلاصا اوتوماتيكمون فوق اخر نقطه الا كنتو كتحركوا وبقيتو مركين على شيفت لاحظوا ملي نقرب بوحدو غادي يلصق طاك شفتوا افيك شيفت كيلصق الا بغينا نموديفيو شي نقطه افيك شيفت الا ما كناش دايرين شيفت كنتحركوا كي بغينا درنا شيفت كيبدا يلصق من نقطه لنقطه غنوقف انا في اخر نقطه هاد النقطه الاخرى ما بغيتهاش تخرج غير قد هكا بغيتها غادي نكبرها من هنا بغيتها تكبر حتى تغطي على ليكرون كلها وما بغيتهاش تكون هنا بغيتها حتى ل 3 سكوند عاد يطرا داكشي باش طرا ليماسيون ديالي بحال هكا فوالا شو دونك هادي اون انيماسيون سامبل اللي باش نترينيو فيها ونولفوا داك الكونسيبت نتاع دوبليكي نعاودو نجبدو الميم اوبسيون او نديكاليو الوقت ديالنا لان غادي تنفعنا بزاف من بعد في لو طرافاي ديالنا دونك هاد لو تي بي سالا جو في اسيي دو